رح نضل مع بعض طول العمر، ما رح نترك بعض ابدا. حنش اسمعني، لازم تكسر راس رضا بالحلبة، الجائزة سيارة ورحنا بحاجتها مشان نتجوز. لازم تكسر راسه لهذا الشايف حاله على اساس ابن بيك، لازم تكسر راسه وتربح انت. اكيد اكيد يا جودي، هذا لازم مو بس افوز عليه، لازم اكسر راسه وامعص راسه بالارض. لك هاد تعرف شو مسوي؟ هاد مو مخلي رشوة معاطي لاصحاب الملاكمة، مو مخلي شيء الا مدافعه بس مشان يفوز ويوصل للنهائيات. هذا بده يكسر راسي يا جودي، بده يكسر راسي، بس ان شاء الله ان شاء الله تعالى اني بدعس عليه بنص الحلبة قدام الناس. هاد رضا هو وابوه بدهم يسيطروا على المدينة، بدهم يصيروا number 1، لازم تسيطر عليهم وتكسر لهم راس. مو بس هيك، ابوه بعت تهديد لرئيس الملاكمة، حكى له اذا ابني ما فوز الليلة انا حاخرب الدنيا وما راح اقعدها، بس انا الحنش راح اكسر هيبتهم في الارض وراح اكسر شوكتهم بالمدينة وانا حسيطر. صح انا فقير وهن اغنياء، بس بعمر الفقر ما كان عيب، بالعكس دائما الخير بينتصر والشر بينهزم. يا ابني يا رضا، هذا الحنش خطير كثير، وابوه بزماناته كان لاعب كاراتيه، فبدي اياك تدير بالك منه يا ابني، ما بدي تروح هيبة ابوك. انا ما يهمني هي الجائزة السيارة، انا بجيب له بدل السيارة مليون سيارة، بس بدي تكسر عينه. اسمع يا ابي، انا مستحيل اخلي واحد صوص مثل هذا اللي اسمه الحنش يفوز علي بالحلبة. انا ما بنسى ايام المدرسة لما كان يقتلني، ايام اللي كان مدرب، بس انا هلا قويت، انا هلا اللي بكسر له راسه، عامل له كل حركة بروسلي وفان دام ذات نفسهم بعز شبابهم ما قدروا يسووها، وراح يطلبوني ويقولوا جيبوا هالاشعار. يا عيني عليك يا عيني عليك، لك انت تربية ابوك. هلا بدنا نروح على التدريب مشان نتدرب، امشي يلا. يا اهلا وسهلا بهاني بيك، يا منورني يا اشقر. اسمع يا حنش، ابوك بزماناته خسرني على الحلبة وكسر عيني وكسر هيبتي، بس اليوم ابني رضا بطل الملاكمة. هدي حناش بالرشاوي يا طيب، بالرشاوي. لا بالرشاوي ولا بطيخ، بطل ملاكمة غصب عنك وعن غيرك، وراح يخسرك على الحلبة ويكسر لك هيبتك. هدي حناش، انا الحنش لحمي مر ما بيتاكل، واللي بياكل لحمي ولاخ يا ريتني اكل ولا اكل لحم الحنش. وهذا ابنك رضا متربي على البسكويت والجاتو، اما نحن متربيين على الحديد يا حبيبي. انا مالي شايفك وابني حيخسرك. يا ريت، انا بدي زلم توقف قبالي. اليوم حبيبك الحنش راح ينكسر راسه على ايدي، راح اطحنه طحن بالحلب. شكلك لسه ما بتعرف مين الحنش. حنش كل الجولات اللي لعب فيهم من ضربة واحدة قضى عليهم. انت مين؟ انت سوس، روح نام بظن. حتشوفي كيف رح ادوس على راسه وامعصه معص بالحلبة. لك انا رضا الكل رح يشهد كيف رح ينكسر راس الحنش على ايدي. وانا ها انا تاخرت على الحنش، لازم يتدرب. وقال لك شيء، لا تحلم بالفوز. وينك يا ابني؟ صار وقت التدريب. كنت عم بوصل رسالة للحنش. معي يا ابني، ركز بايدي، يمين يسار. بشوف هالحركة غلط هيك يا ابني، بتراجع شوي على النص، بتضرب ضربة أمامية على الأنف حتى يصير معه ارتجاج بالدماغ ويصير معه نزيف. هي يا ابي الحركة القاتلة اللي عم تقلي عليها؟ ايوه هي هي، انزل هلا اعمل 10 ضغط. وحش ابني وحش، شد حالك كمان أكثر، برافو برافو، صبر صبر. جودي اضربيني على معدتي عشان اشوف قوة معدتي. لا بخاف عليك، لا لا لا، خلينا نتدرب غير التمرين. انت شو بدك؟ اضربي بكل قوتك، كل غلك، فيش غلك فيني، يلا. تمام روح راح اضربك. جاسم على ركبك، زل طلع زل طلع زل طلع، تبشيني انت. بعتقد هلا صارت معدتي جاهزة للمعركة. عنا شوية تدريبات ثانية لازم اتدرب هون، okay؟ يلا امشي. ركز معي يا ابني، بوكس يمين بوكس شمال. يلا 1 2 3. يمين شمال يمين شمال يمين شمال. وحش. 4 5. كفو يا حنش، يلا يلا كمل. 5. حنش اعتبر رضا البطيخ جنبك واقتله. يلا يلا كمان يلا. يسعد. ايوه هيك. شو يا حنش، اشوفك تاخرت، نحن جاهزين لنكسر راسك. هدي حناش، اشوف الصوص عم ببوكس الهوا. شكلهم ما بيعرفوا. متحمس كثير يا حرام. على كل حال الحنش جاهز، انزل على الساحة لشوف. يلا هدي ابني هدي ابني هدي. ولك انت مين مفكر حالك ولك حنش؟ انا الذي نظر الاعمى الى يدي وارعبت بوكساتي من فيه صمت. هذا الحنش كبيرهم على صغري. حنش قوم، ما صرت تخسر، قوم. برافو ابني تربيتي، بدي اياك تكسره تكسير. ابشر ابي، رح اكسر لك يا تكسير. انسحب ولا بطلع بروحك. اتركني حنش، بوس ايدك، خلاص انا منسحب، انت البطولة لك. سردب. لك انت شو سويت؟ شو سويت؟ لك بهدلتني، ما بكفي ابوك كسر هيبتي وانت كمان كسرت هيبتي. ابي اتركني، تعبت، ما لقيت الحنش انا. كفو حنش كفو، رح كسرته تكسير، بوكس يمين بوكس شمال، حتى فلسه اخذت السيارة.